عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد جعفر موسى، مدري محمد جايمر، أحلى اسم. تاكو دايما. اسكت يا ولك. ليكو هذا ال noob مجد اللي عامل قناة وأنا علمته كل شيء. احكي احكي كلمة قدام المتابعين اللي حيعملوا لايكات أنا noob. أسطوريين. انا noob. أنت noob. شوفوا سيرفتي وشوفوا سيرفته، ايوه احلى. سرفته سرفته. السيرفر دي عندي. الي صوتم. ها مجد ال noob. والله عندي وحوش، عندي وحوش. اصلا انا بعرف كل اماكنه السريه، هو ما بيعرف ولا مكان عندي. شفنا المكان السري اللي عنده. وانا ما بكشف من المحل السري، بعتذر لانه بيشوف. عندي مودات اكثر. لحظة بدي test 1، يعني المركز الاول، يعني المركز الاول. عرفت مكانك السري. اسكتي. هذه مريم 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 مريم. محلين سريين عندك. عندك محلين. انا بدي متابعين، بس انا اجيتهم بدي ارجيهم كل محل سري. انا ما فيني، بعتذر بس ما فيني انا فرجيهم المحل السري. ليش بقى؟ عندك قناة وما بتورجيهم شيء للمتابعين؟ انا بورجيهم للمتابعين بس انا بس عملت محل لل TNT وعطتني اياه، بس انا بدي بيت حقيقي. بيت حقيقي من ايه؟ كان من شو؟ من خشب. هلا اعطيتك بيت. ايه بس يسلموا، شكرا. عندي مليون ماما، مليون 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 مليون. فوت فوت على شي وحدة. لا بدي فوت. هاي خلينا نشوف لون خليني اتذكره. تذكرته تذكرته. انا حطيت فرن، كنت عامل فيديو والله بتذكر، يعني فيديو خيالي بالاختصار. wow والله تذكرته من زمان، ايام زمان، حتى ما بدأت المقطع. oh my God يا متابعيني الاحباء. لا انت موقف هذه مريم عم تقول كلام بشع، لأنه هي يعني هو شوكولا. بشع و noob. Roblox أحلى منك. مين؟ Roblox ما بتعرفها؟ كل المتابعين بيعرفوها. ها هلا هلا بدي أرجيك الموهبة، عامل لك شيء بس لا تغضب لأنه الشيء أنا عامله، أنا وحدة عامله. خليني أرجيكم، أنا ما عامل مقطع عنه بس خلينا شو طلعتني متابع. شفتوه؟ يعني هذا وحش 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 كثير. ما كنت بدي افجر لك شيء. انتوا ما بتعرفوا قد ايه حومق مشان يفجر ال server بقى. اما انت فجرت لي كل شيء، كنت هون وضربتني، فكرتني باب وانا ما كنت مخفي، كنت لابسه دروع. ايه بس لانه الباب كان مخفي وما كنت عارفه انه شو اسمه، كنت بنص قلب. بعد المخانقة حنرجع لكم. يلا نوقف الفيديو بعد ما نتخانق ونظبط شوي مودي. يلا ليه؟ ايش ما يصير؟ okay كملوا. هذا هو قلبي، قلبي هذا قلبكم. انسوا القردو. بلكن شغلي يا رفقاتي. لا يا متابعين. لا مجنون ليلى. لا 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 لا. كنت عم بعمل like بس ما زبط معي. ها قلت لهم شو رأيك؟ لكو انا عم بعمل فرة. اضربوا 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 يلا. ادفع diamond حتى تشتري. لحظة فوق السطح لأنا حموت. من هذه المسافة حتموت دغري، هي انقص قلبك لنص يعني. بس انا بدي موت، كم مرة بدي موت؟ حلوة والله، تعبت حالي حتى عملت هذا الشخص، يعني عملت سكني الاختصار، سكني الاختصار. يلا خلصنا. اشتركوا فعلوا زر الاشعارات لكي يصلكم كل جديد المقطع.